أحييكم بتحية المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب ضيوفنا الكرام السادة الأساتذة، سعادة الدكتور ثناء الله حسين حفظه الله تعالى، أستاذ مشارك في قسم التفسير وعلوم القرآن، وكذلك رئيس قسم التفسير وعلوم القرآن في جامعة العلامة إقبال المفتوحة بإسلام آباد. وكذلك أنا أتوجه بالشكر والامتنان إلى الدكتور رشيد أحمد حفظه الله تعالى الذي شارك معنا في هذه المناقشة العلمية. وكذلك أنا أتوجه بخالص الشكر والامتنان إلى أستاذي الكريم الدكتور هارون رشيد حفظه الله تعالى، وأيضا شرفنا في هذه المناقشة العلمية كمناقش داخلي. وأنا أيضا أشكر فضيلة الدكتور أحمد نبي حفظه الله تعالى، وكذلك الشكر لجميع الطلاب والسامعين والحاضرين والأصدقاء والفضلاء والطلباء. لا شك أن هذه الرسالة علمية ولها أهمية كبرى لأنها تتعلق بالقرآن المجيد، وأن الباحث محمد نعيم هو حاول أن يقيم بهذا العمل، وعنوان رسالته التفسير المقاصدي لآيات الأموال في القرآن الكريم، دراسة مقارنة بين تفسيرين بين أحكام القرآن للشيخ الثانوي رحمه الله، وكذلك بين التحرير والتنوير لابن عاشور رحمه الله. وأنا أشرفت على رسالة الماجستير أيضا، والآن أنا أشرفت على رسالة الدكتوراه. فوجدت الطالب في هذه السنوات أن الطالب مؤدب وذو خلق، وكذلك هو مجتهد وذكي، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقه التوفيق والنجاة اليوم أيضا وفي الاستقبال أيضا. وبداية كما عندنا عادة أن نعطي الفرصة للطالب أن يقدم أمامنا ملخص بحثه إبرازا ما وتعريفه لهذا الموضوع وما أهمية لهذا الموضوع، ثم الباحث هو يركز على إشكالية البحث، ما هي الإشكاليات لديه لهذا البحث، أي لماذا هو احتاج أن يقيم بهذا العمل، ثم ويشير إلى الأبواب فقط بذكر العناوين ما هي الأبواب لديه في هذه الرسالة، ثم مباشرة يأتي إلى النتائج إلى ما وصل إليه بعد هذا البحث والتحقيق. فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه إلى يوم الدين. وبعد، أصحاب السعادة السادة المناقشين، المستمع العالم بروفيسور الأستاذ الدكتور رشيد أحمد حفظه الله تعالى، والأستاذ المشارك الدكتور ثناء الله حسين حفظه الله تعالى، وبروفيسور الأستاذ الدكتور هارون رشيد حفظه الله تعالى، والأستاذ الدكتور أحمد نبي حفظه الله تعالى، وضيوف الأحباب ورؤساء الأقسام، زملائنا الأفاضل، طلاب الأحباب. في بداية هذه الكلمة انطلاقا من قول الله عز وجل: لئن شكرتم لأزيدنكم، وانطلاقا من حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. فأولا أشكر الله تعالى ربي عز وجل وأحمده حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الذي أنعم علي بإتمام هذه الرسالة. وثانيا أشكر لوالدي اللذين
ربياني وحثاني على تعلم العلوم الدينية وقدم لي كل شيء من أجل راحتي وسعادتي. وثالثا يشرفني أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير وعزيم الامتنان وجزيل الشكر إلى سعادة الأستاذ الدكتور سيد عاصم محمود حفظه الله تعالى على تفضله وتكرمه بالإشراف على هذه الأطروحة العلمية، من حيث وجهني وأرشدني من ملاحظاته الدقيقة وتوجيهاته السديدة، وأفادني من علمه الغزير ولم يبخل علي بوقته الثمين، فما وجدته في هذا الباب إلا جوادا وشفيقا، فجزاه الله عني خيرا وبارك فيه وجعل ذلك في ميزان الحسنات. ثم أخص بالشكر للجنة المناقشة الذين تشرفوا بنا بقدومهم المبارك، بروفيسور الأستاذ الدكتور رشيد أحمد حفظه الله تعالى، والأستاذ المشارك الدكتور سناء الله حسين حفظه الله تعالى، وبروفيسور أستاذي المكرم الذي استفدت منه كثير، فما زلت وجدته شفيقا على الطلاب، أعني الدكتور هارون الرشيد حفظه الله تعالى. كما أشكر أولئك الأخيار من الأساتذة والرفقاء الذين طالما شجعوني على مواصلة الطريق، وأخص بالذكر منهم الأستاذ الدكتور جنيد المنحاشمي، ويعني يأتي إن شاء الله تعالى، لكن هو أول من وافقني على هذا الموضوع الدقيق، وخاصة على تقسيمات المال، جزاه الله عني خيرا. أما موضوع هذا البحث التفسير المقاصدي لآيات الأموال في القرآن الكريم، دراسة مقارنة بين أحكام القرآن التامي وبين التعليم والتنوين لابن عاشور رحمه الله تعالى، فهذا الموضوع مهم جدا، لأن اليوم يعني التفسير المقاصدي اتجاه جديد ظهر في العصر الحديث يبحث فيه حول الكشف والمعاني والغايات التي يدور حولها القرآن الكريم كليا أو جزئيا. وعند ابن عاشور رحمه الله تعالى المراد بالمقاصد المعاني والحكم الملحوظة للشارع، يعني في جميع أحوال التشريع أو معظمها، بحيث لا تختص في ملاحظتها في نوع خاص من أحكام الشريعة. ومن الضروري البحث عن هذا كي نخرج به من الظلمات إلى النور ومن المضيق إلى الفزاع، لأن ديننا وملتنا هي الملة البيضاء، وأيضا هي دين فطرة، فلا بد أن نقف مع كل حكم من أحكام الشريعة ونعرف سره ولمه وعلته ومقصده، كي نكون على الحجة البازعة والطريق يعني حجة البالغ والطريقة الواضحة، لا كحاتم ليل وبه ندرك أسرار الأحكام التشريعية. وكثرة حديث القرآن عن المال تصريحا توضح أهمية هذا الموضوع. أما إشكالية البحث يدور حول النكات المختلفة، لكن الأهم منها مقاصد العلم. ما هي مقاصد القرآن في النظام المالي؟ وما هي أنواع المال ومجالاتها؟ ثم الفرق بين المال قديما وحديثا. ولا شك بأن الأحكام تختلف باختلاف الزمن والعرف. خطة البحث يتكون من مقدمة وتمهيد وأربعة أبواب وخاتمة. أما المقدمة يشتمل على أمور، منها التمهيد وهو يحتوي على 5 نكات: التعريف بالشيخ الشرف الإتهامي، التعريف بالشيخ محمد طاهر بن عاشور، ومعنى التفسير المقاصدي لغة واصطلاحا وأنواعها وعلاقاتها، ثم يعني مقومات التفسير المقاصدي وأنواع المال ومجالاتها. أما الباب الأول فيها دراسة مقارنة بين تطبيقية بين الآيات المتقومة وغير المتقومة من التفسيرين. ثم الباب الثاني فيها دراسة مقارنة تطبيقية لآيات الأموال المثلية وغير المثلية. والثالث فيها دراسة مقارنة تطبيقية لآيات الأموال المستعملة وغير المستعملة. والرابع فيها دراسة مقارنة تطبيقية لآيات الإنفاق، لآيات الأموال باعتبار الإنفاق وعدم الإنفاق في سبيل الله تعالى. فهذه التقسيمات لها أثر كبير في تبدل الأحكام، وهذا تقسيم فقهي، لكن طبقتها على الآيات فهذا أمر اجتهادي، وركز جياد الكيل والكالي هنا ممكن، وللأكل مدخل وللاختلاف مجال. ولم نرى من سبق إليها من المفسرين الكرام يعني على هذا المنهج كما اخترته في هذه الرسالة. وإن كانت توجد عند الفقهاء الكرام
فأي صواب في هذا الباب فمن توفيق الله عز وجل، فأي خطأ من قبل. أما منهجي في هذا الباب، يعني في هذا البحث منهج تحليلي استقرائي، فذكرت فيه أولا الآية الكريمة ثم تفسيرها ثم التفسير المقاصد لها من التفسيرين، يعني من أحكام القرآن ومن التهليل التأويل لابن عاشور، ثم قارنت في يعني آخر بينهما هل ما وافق في هذا الباب أو خالف. نتائج البحث كثيرة، لكن أذكر الأهم منها. يعني ما هي المقصد من النظام المالي؟ هو حفظ نظام الأمة وضبط تصرف الناس على وجه يعصم من الفساد والتهالك، وذلك إنما يكون بتحصيل المصالح واجتناب المفاسد، وهذا ما أشار إليه الإمامين مرارا في تفسيريهما. ثانيا، الأحكام تتبدل بتبدل نوع المال، فلا بد لنا أن نعرف هذه الأقسام كي نقدر على استنباط الأحكام الشرعية ومعرفتها وفهمها. ثالثا، ابن عاشور رحمه الله تعالى بين مقاصد الشريعة وأيضا المقاصد العامة والمقاصد الخاصة بالتفسير، لكن التنوي رحمه الله تعالى لم يبين بالتفصيل كما ذكر ابن عاشور رحمه الله تعالى، بل أشار في ضمن بعض الآيات، فربما لا يفهم القارئ إلا بعد التفكر والتعمق. فأخيرا أشكر مرة أخرى لجنة المناقشة والحاضرين، فشكرا جزيلا. أشكر الطالب على هذا التقديم الوافي.